مرحبا بكم مجددا اعزائي المشاهدين في قناه فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم خممت ندير لكم وصفه خفيفه اللي هما دي كروك مسيو. اذا ولادي طلبوا لي نديرهم لهم، اذا قلت وعلاه لا نديروهم مع بعض وتشوفوهم كيفاش يداروا. اذا اليكم المقادير التاليه. الوغ واش يلزم لنا بوغ هاد لي كروك؟ دونك يلزم لنا لو فرماج كاري هكذا، هاوليك. يلزم لنا لو باتي يكون كاري اوسي. يلزم لنا لا كريم فيلادلفيا، ولا ما عندكمش لا كريم فيلادلفيا تقدروا تعوضوها بلو فرماج فوندو ولا بلو فرماج اون بورسيون. وعندكم تاني لو فرماج رابي شيدار هاوليك، اي لا مارغارين بور تارتيني، و لو بان بيان سور دو مي اللي هو هذا كما راكم تشوفوا، سان بان دو مي اون ترانش. تقدروا تشريوه هكذا ولا تقدروا طيبوا لو بان دو مي كيما ديك لا غوسيت اللي وريت لكم. تقدروا طيبوه في الدار وتقطعوه دي ترانش، يعني ديروا كيما تحبوا يعني. فوالا نروحو نبداو نديرو هاد لي كروك مسيو. الوغ لا بروميير دي شوز اللي نديروها اون فا تارتيني لو بان. دونك نديروهم اون بتيت كوش دو مارغارين، ماشي بزاف، نديرو غير شويه juste pour qu'il devienne un peu doré et croustillant. تحبوا تذوبوا لا مارغارين ذوبوها وديروا بلو بانسو، ولا ديروا هكذا اون بوماد. فوالا ما نكثروش بزاف، ديروا غير شويه برك. دونك حنا بغينا لا بارتي اللي تجي من الفوق هي اللي تجي بيان سور غريي. هايليك دونك تشعلوا لو غري، ولا حبيتو تشعلوا كامل من الفوق شعلوه، يعني انا مون افي يعني تشعلوا غير لو غري سي بون. فوالا هذا الاخواتي هاوليك. دونك جو ليزي توت تارتيني افيك لا مارغارين. دونك نديرهم في الفوق باش يتغرياو لي شويه. الوغ بعد ما غريينا لو بان ديالنا في الفوق هكذا كيما راكم تشوفوا لي ليجيرمون غريي، دونك رايحين نحطو على الوجه تاعو هنايا فوق الطبسي. on va faire une petite couche de crème Philadelphia هنا. فوالا دونك لا كريم فيلادلفيا الا ما عندكمش تقدروا تعوضوها بالفرماج فوندو ولا بلو فرماج اون بورسيون، يعني سي لا ميم شوز هكذا. on va faire une légère couche هايليك كيما راكم تشوفوا. دونك نزيد عليها اون ترانش de pâté, ونزيد لها اون ترانش دو فرماج كاري. نحطو فوق لو باتي. يعني هاد لي كروك مسيو تقدروا ديروهم باغ اكزومبل افيك اون ماسيدوان افيك دو طون، يعني تقدروا تنوعوا فيهم ديروا كيما تحبوا. دونك نزيدو عليها اون ترانش دو بان بيان سور وين ماشي غريي اللي نحطوه عليها هكذا. فوالا نزيدكم واحده اخرى، نحطو اون ترانش، نديرو لها اون كوش دو فيلادلفيا. يعني صدقوني هاد لي كروك مسيو يحبوهم بزاف الدراري، لي زادور، يعني وحاجه سهله يقدروا يديروهم يديو معاهم ليكول، ولا باغ كي تروحوا لابلاج ولا كتروحوا هكذا نقولوا ديروا ان بيكنيك ولا سي تري براتيك. فوالا نزيد عليها ان باتي بيان سور هكاك، نزيد عليها ان فرماج هكذا، ونغطيها بك نوتر ترونش دو بان. نكملهم هكذا ونعاود نرجع لكم. دوكا بعد ما كملتهم كامل هاوليك، دونك راح نديرلهم شويه فرماج من الفوق ونديروهم في الفوق يتغرياو تاني شويه من الفوق ويذوب لنا شويه هذاك الفرماج يدرناه لداخل. اذا باش نديرو الفرماج ديالنا ناخذ شويه تاع الحليب ولا تاخذوا لا كريم دو كويسون، يعني واش عندكم نتوما في الدار. ندير لو فرماج ديالي لداخل هكذا جوست باش يلصق لنا مليح فوق لو بان. سي بوغ سا درتو الحليب باش يلصق ما يطيحناش.
ويجينا بيان دوغي. فوالا تقدروا ديروه بالحليب ولا بلا كريم دو كويسون كيما تحبوا. تنهاوليك دونك نديرو هكذا من الفوق كيما راكم تشوفوا. هاوليك نديرو كامل سور لا سيرفاس هكذا. هاوليك وليطالي كاع كامل سور لا سيرفاس. إذا أخواتي هاوليك دونك كملت لهم كامل، درت لهم كامل الفرماج من الفوق. دونك ندخلو في الفور يتكريا شويه ويذوب لنا داك الفرماج اللي درناه الداخل ونعاود نرجع لكم. إذا أخواتي هاوليك كيما راكم تشوفوا كملنا لي كروك مسيو تاعنا. دونك جي دوري ان تي بو من الفوق افيك دو فرماج. نقطع لكم وحده برك وتشوفوا كيفاش دايره من الداخل. فوالا ils sont très croustillants, ils sont très bons. الدراري يعني صدقوني يحبوهم بالبزاف. جربوهم في الدار يعني حاجه سهله ما تاخذش وقت. اذا هكذا ما عليا نقول لكم برك بقاو على خير، وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ومع وصفه اخرى. الى اللقاء.